وبتقول يا رب. لازم اشيل 10 10، بطلع اضرب بطلع. في ناس بيقول لي للسكري. اليوم بدنا نشتغل، بدنا نلقط خس، بس معانا النقلة هاي خلينا ننزلها للعمال وبعدين نروح نلقط نلقط نقطع. نيجي زي هيك، بتحط كلتش، بتدعس اول، بتحط switch، بتفتح بيشتغل، بتحط اول وبتقول يا رب. هذا الخس اللي هون معرس، بقولوا عنه مقرعس، يعني خربان. في ناس بيقول لي للسكري، للي معاه سكري ولا هذا ايش الخربان كله بنعبيه زي هيك. هات لك، روح هات بوكس، روح ساعدني، روح هات بوكس يلا. هذا ايش خربان، بدك تخلعه زي ما بيقولوا معرس، معرس مش بده يتجوز، معرس خربان يعني. تعال شو مالك؟ تيجي بتبلشوا تلموا فيه زي هيك. وهذا وين بيطلع؟ بروح للحلال، بتعبى بديانة وبروح للحلال. بعديها بتحمله زي هيك وبتقلبه على السيارة. ايوه، وبتسوي هيك. هذا بروح للحلال. تعال نفرجيكم اللي بروح للإنسان، بس اللي مش معرنس بتسحبها زي هيك. احنا بالعادة بناكلش هذا، بنقشره كأنه على ما اعتقد يعني، وبندخل على القلب بنذوق. هذا الشغال، هذا للإنسان، هذاك لإيش؟ للحيوان. هسه بدنا نلقط ببوكس عشان تيجي السيارة تشيلهن. انت بتعرف لاني سريع ما بزبط اخذ بوكس واحدة، لازم اشيل 10 10، القطهن مرة واحدة واشتغل. طبعا هذا التعشيب قلنا لكم عنه زمان، لازم يتعشب حوالين الخس وحوالين الشغلات، بس خلص هسه احنا بدنا ناخذ المطلوب اللي هو الخسة، بنضربها زي هيك بتطلع من شرشها من تحت زي هيك، وعلى البوكس تضرب هيك قلنا، وعلى البوكس تضرب هيك وعلى البوكس. اسرع مني في تلقيط الخس فيش، هيك وعلى البوكس. يعني انا لو يمشوني على خط بضلني اضرب بطلع، اضرب بطلع، وعلى البوكس. وبعديها بتبلش تجمع فيهن في الخط هون عشان السيارة وهي ماشية تصير تصفط فيهن زي هيك، تحمل وتصفط زي هيك، تحمل وتصفط على الخط. طول الخط هذا فرجيهم غاد، طول الخط هذا السيارة بتمشي وبنصير نحمل فيها. هاي بدي اروح فيها على الدار، بنشوفكم على خير بشغل غير ان شاء الله. سلام.